الجنيه المصري يستقر أمام الدولار الأمريكي ليصل إلى 47 جنيه و45 قرش في البنك المركزي المصري. بسم الله الرحمن الرحيم، أهلا بكم في تحديث جديد وسريع في أسعار الدولار. هنشوف مع بعض آخر الأرقام في البنوك المصرية، وهل في أي حركة جديدة ولا لسه السوق هادي. سعر الدولار النهاردة قدام الجنيه استقر في بداية التعاملات، وسجل في البنك المركزي المصري 47 جنيه و45 قرش للشراء، 47 جنيه و58 قرش للبيع. أما في بنك البركة وبنك أبو ظبي التجاري وبنك الكويت الوطني، فسعر الشراء كان واحد تقريبا، كان حوالي 47 جنيه و45 قرش، بيع 47 جنيه و55 قرش. في بنك كري أجريكول والمصرف الخارجي نفس القصة تقريبا، كان السعر 47 جنيه و44 قرش للشراء، 47 جنيه و54 قرش للبيع. أما في بنك CIB فسجل الدولار 47 جنيه و50 قرش للشراء، 47 جنيه و60 قرش للبيع. أما في البنك الأهلي وبنك الإسكندرية كان تقريبا نفس أسعار بنك أجري كول والبنك الخليجي أو البنك المصري الخليجي. لو حابب تتابع معانا كل جديد عن أسعار الدولار أول بأول، ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. سلام.